انا. مشيت يا لاله كنوجد ليها في الدهاز ديالها اللي غادي يمشي يخطبها صاحب خويا، باش هكا تفك من راجلي. ولات تابعه غير صاحب خويا، ما بقاتش كاع مسوقه لراجلي. ايوا انا اش درت؟ مشيت خديت الخواتم والدهاز والحوايج اللي غادي يمشيو يخطبوها بيهم. كانت عندي واحد السيدة خدامه معايا وعندها بنتها كبيرة، قلت لها خالتي شوفي بنتك تمشي مع صاحب خويا تخطب ليه حيت مو ميته ليه، بنتها كبيرة شوية عندها 40 عام. قالت لي واخا الا ما كانش عند امو ماشي مشكل، ولا كان صاحب خوك وكتعرفيه زعما نمشيو نفرحوا معاه. ايوا داكشي اللي كان، مشاو داو الدهاز والخواتم والسيدة فرحانة. ايوا اش غادي نقول لكم، طيرتها ليها من فرحتها من بين يديها، عيشتني المرار وعشت ماشي غير المرار، عشت الصراط المستقيم مع راجلي، ما بقى يديها فيا، ما بقى يتسوق ليا. ايوا قلت ليها اجي نعيشك شوية من داكشي اللي عشت انا. مشاو خطبوا ودوزوا الخطبة على خير وكلشي داز مزيان. دوزت معاه تقريبا سيمانه من مورا الخطبة.